اهلا السبع ديالنا، اش حب الخاطر؟ انا ماشي اي سبع، انا اسد الاطلس وجيت ندير شكاية السي la brigade. بيمن دير شكاية؟ بدوك الناس اللي لهيه. علاش؟ بغاو يرجعوني من هوك. كتهضر على داك اللي قال اسد الاطلس جزائري؟ هذاك. وقال عليك كتعيش في جبال الاطلس ديال هوك. هو هذاك بالضبط، انا اللي سبع وما في خباريش كنت هوك. وعلينا جبال الاطلس كيهضر بعدا؟ ها انت تشوف الجبل راه وصل تال تما ولا عكديا، كي غادي ندير نعيش فيه؟ يعني انت ما عمرك كنتي تما، ما عندك عائلتك، ما عندك جدودك تما؟ السي la brigade الله يهديك، انا تخلقت للجبال العالية، ما يمكنش نعيش في les dos d'âne. متاكد ما عمرك عشتي في العقابي؟ ابدا، واش انا اسد الاطلس ولا سلوقي؟ ايوا دابا قبل ما دير شكاية برهن ليهم باللي راك مغربي حر. الدليل انا دابا كنتزاد غا في تماره فقط. والحمد لله غا ملي ما قالش حتى تماره اصل السمية ديالهم. كل شيء ممكن، والمشكلة اللعابه مستقبلينهم الكابرانات بميلفوي، كون كنت ديالهم انا اشنو غيعطيوني؟ الفصه؟ حتى هادي ممكن. دابا شنو نوع الشكاية اللي بغيتي دير بالضبط؟ اولا انا جنسيتي اطلسي مغربي، ثانيا شفتي بغاو يديروا التميمه ديال الفينيك، خرج لهم قط ولا ما نعرف نمر. اييه شفناها. ايوا هذا راه تنمر على الفينيك، في اخبارك الفنوكه دابا راه غينقارضوا بالفقصه. دابا خفتي لا يقزموك في شي تميمه انت ولا شنو؟ ممكن، تخيل معايا كون كنت محسوب عليهم وبغاو يديروا ليا انا تميمه. كان غادي يخرج ليهم شي مجسم اخر. وانا قريب ننقرض حياتي.